ان شاء الله ما تعبت. ان شاء الله ماكو تعب. الله يحفظك. الرسول محمد. منين جاي سيدنا منين؟ من القرنة، من خضار القرنة. من البصرة؟ نعم. قواك الله قواك الله. ايش قد عمرك سيدنا؟ يمكن العمر ما حدد له، قالوا مواليد 35. 1935. قواك الله. صار لك كم يوم تمشي سيد؟ يمك الساعة. صار لك كم يوم تمشي؟ 3 ايام. مأجور ان شاء الله. هاي اول سنة سيدنا؟ لا 17 سنة. صار لك 17 سنة تمشي؟ نعم. يا الله يا الله ما شاء الله، يعطيك الصحة والعافية وطولة العمر. حتى بعد قدام امشي، ابعدنا وامشي. ان شاء الله ما تعبان. لا بالله ما متعبان. ما متعبان بعدك. ما طول الامام الحسن ويانا والحسين متعنين الى فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. ماكو تعب. ما نشعر لا جوع ولا تعب ولا كل شيء. يا رسول الله يا رسول الله.